الساعة دلوقتي كام؟ الساعة كام في جوالك؟ وريني. الساعة 7 الصبح. إيه اللي مصحيك؟ إيه اللي أنت بتاكله ده؟ فلافل منقعة. فلافل من اختراعك عليها بطاطس والصوصات اللي قدامك كده. والله نسميها فلافل الديرة دي، صح؟ وأنت بتاكل إيه يا زميلي؟ شوف يا باشا. بتاكل إيه ده؟ أنت كريب وهو فلافل. صح أنت مخصوص عشان خاطر تجرب الكريب؟ شوف يا باشا شوف. مين ده؟ أبجيكم من زمان يا باشا. حبيبي أنت متابعنا، يلا بينا. طب وكيف الطعم؟ بجد؟ زحلقة بالعافية يا زميلي. وأنت كيف الطعم؟ الله يعافيك والله. لا مش بقول لك بالعافية، بقول لك طعمه حلو. والله حلو. بجد نساهم فيه بألف ألف ألف عافية. وأنت يا زميلي هنزل الفيديو. بوم طخ. سلام يا أخ حبايبي.